مساء النور، معكم اسماء، منشطه ومقدمة سهرات فنيه. اليوم هاد السهرة كانت بمناسبة يومين عزيزين على المغاربه، وهما عيد العرش المجيد وعيد الشباب. وبهذه المناسبة نظمت مقاطعه الفداء سهره فنية اللي عرفت حضور متنوع، الفنانة كبار اللي بسموا الساحة الفنية بالاعمال ديالهم، وكانت متعددة في الالوان ديالها، متنوعه، كان فن الراي، كان الشعبي. فالمغاربه الحمد لله والجمهور مقاطعه الفداء كيف ما شفتوا معنا كان ناشط وفرحان. هذه المناسبة باسمي وباسم مقاطعه الفداء الدار البيضاء والمغرب كامل كنتقدموا لجلاله الملك باحر التهاني، ونجدد البيعة والولاء لجلاله الملك، وحنا دائما شعبه ومجندون وراءه، والحمد لله ديما مغرب. وكما شفتوا احنا كنا فرحانين والمغاربة ديما فرحانين، وهذو هما المغاربه. السلام عليكم، معكم فنان كمال هريم. اليوم احنا فرحانين بالحضور ديالنا لهذا الحفل ديال عيد العرش عيد الشباب، بمناسبة عيد العرش عيد الشباب هنا في جامعة الفدا الدريسية. ان شاء الله غيكون واحد الحفل جميل، وكنشكر الاطر وجميع الفعاليات على الاستضافة ديالها الجميله، وكنتمناو الشفاء لصاحب الجلاله محمد السادس نصر الله، ونتمناو ليه الشفاء وديما عيشا الملك. كنشكر الصحافة لان تقبلت الاعتذار ديال سعيد الحوات، لان سعيد الحوات لانه فنان كبير والقلب ديالو زوين، stress ديال الخدمة ربما تعطل ولا شي حاجه، يعني انه ما استوعبش ان هذاك السؤال يكون بحال ما هكا. وسعيد راه القلب كبير، وكنشكر المنابر الاعلامية اللي كلهم تسامحوا مع سعيد، وسعيد راه خونا وفنان ديالنا وخصنا نتعاونوا جميعا. يعني الحمد لله غير يبعدوا عليك، يعني ملي كيجي واحد المسؤولين كيبغيو واحد الفنانه، يعني خاص داك الفنان يخرج السوق، عيطوا لك تخدم، ماشي تقول لهم لا جيبوا هذا وجيبوا هذا وجيبوا هذا وجيبوا هذا. راه كله الرزق، الرزق اللي رزق، راه مادام كتب لك الرزق اللي دخينا راه غيكتب. اما باش انت تبقى تحدد شكون اللي غتجيب، لا. شحال من الفنان هنا كيحددوها، لاحظت بزاف هنا كاين واحد الفنان مثلا اللي كيقلب على les supports على شي يركب، علاش؟ كلشي يخدم، اللي عنده يخدم طلع، ماشي تقلب على شي حاجة اللي انت باغي تركب على تبان انت هو ال pro. يعني ديما يقلبوا على مساكن شي واحد هاوي، هذاك راه ماشي هاوي، راه هو فنان، ما تعتبروش هاوي ولا تعتبروه حقه غير محلي. كاين شي فنانين اللي كيعتبروا هذوك محلي، لا سيدي مو فنان، مادام كيخدم الاعراس وكيصبر حتى هو راه فنان، ما تعتبروش يعني كيف الفنان الاول الثاني والثالث، كنا بحال بحال، كنا ولا 9 شهور. وحالتنا هنا كان عيد العرش وعيد الشباب، باش نحيي واحد الحفل كبير على قلوبنا، وما شاء الله على المغاربة كلهم، الله يخلينا فرحانين، وغيكون عندنا فنانة ومعنا بحال نور الدين باسيتي، غيكون معنا السي كمال هريم، غيكون معنا عادل الحلولي. ان شاء الله نتمناو باش يكون واحد حفل كبير كبير بزاف على قلوبنا، وما يطلعوا لنا سيدنا اللي احنا فرحانين بزاف، والاسرة العلوية والله يكون ليه العمر ويخليه يا رب العالمين. معكم نور الدين بيشي، رئيس الجمعية المهنية للفنانين والموسيقيين داخل عمالة الفداء درب السلطان. هذا شرف كبير باش نشاركوا في هذه الذكرى العزيزة على القلوب المغاربة، ذكرى عيد العرش وذكرى عيد الشباب. وتنتمناو كل فخر وكل اعتزاز للمملكة المغربية ولسيدنا الملك نصر الله محمد السادس، كذلك تنتمناو للشفاء العاجل، وحنا دائما مجندين وراء صاحب جلالة في أي مناسبة. إن شاء الله حنا غنشاركوا بكل ما أوتينا من قوة ونفرحوا الناس الحاضرين. معكم المطرب جواد بنونة. اليوم كنحتفلوا بإحدى الذكريات الجميلة، وهي عيدين، عيد ثورة الملك والشعب وعيد الشباب المجيد. الله يجعل هذا العيد إن شاء الله يدخل على سيدنا نصره الله وأيده بالصحة والسلامة والعافية والمزيد من النجاح والتألق. حنا جينا، أنتم كتشوفوا الجمهور، جا واحد الجمهور كبير وكثيف باش يحضر وباش يحتفل بهذه المناسبة السعيدة، ألا وهي ذكرى عيد الشباب المجيد. وأنتم تبارك الله أنا فرحت لأن شفت واحد العدد كبير ديال الشباب جاو من المحمدية، وجاو من السطات، من برشيد، من المدن اللي هي قريبة لهذا. مدينة الدار البيضاء اللي كنشكروا الاستاذ لوين على هذا يعني l'organisation، على هذه الثقة اللي دار في هذا الاخوان وهذا الجمهور الموسيقيين كلهم. نتمنوا ان شاء الله نكونوا في المستوى اللائق، ونتمنوا انها غتدوز سهره ممتعة ان شاء الله. وشكرا لكم كصحفيين وكنشكركم كاعلاميين، لان بلا بكم الفنان راه ما كيسوى والو. وكنشكرك استاذ. ومن قلب هذه المنصة من مقاطعة الفداء كنقول لكم جميعا: مساء النور، مساء السرور، مساء الموسيقى على أجمل حضور. عطوني تصفيقات حارة عليكم. أولى فقرات سهرتنا اليوم غنفتتحوها مع الفرقة الموسيقية لمهني وموسيقي الطرب الأصيل اللي جاتنا من قلب مقاطعة الفداء، الفرقة الموسيقية برئاسة الأستاذ نور الدين بشيشي. تصفيقات حارة عليكم. والآن غناديو على الفنان النجم المحبوب رائد الوترة بامتياز الفنان كمال هريمو. Thank you. وعاشوا العساحين، خليكم شي خرا، خلي الحمامات يبيضوا، خلي الحمامات يبيضوا، جلاتي عينو ديما كتاتي يا ربي حينو. حضور شيق، حضور جيد، حضوركم d'habitude يعني بحال دائما. الحمد لله حنا في مقاطعه الفداء، هذه يعني مدينتي الدار البيضاء، الناس ديالنا الحمد لله كنعرفوا هاد الناس، كنعرفوا طبيعتهم، كنعرفوا الظرافه ديالهم، كنعرفوا الجمهور ديال كازا كاملة، الجمهور الله يعمر الدار، surtout الناس ديال درب سلطان، الناس ديال الفداء الله يعمر الدار. الحمد لله حنا عندهم واحد منهم واليهم الحمد لله. انا كلني واجد الناس، انا كامل موجد لهم داكشي دوشي باش يعجبك العديل، ديما موجد الجديد وديما حنا كنديرو داكشي ديالنا. حنا ماشي من دوك الفنانين اللي كيغنيو ديال عباد الله ويطلعوا بقاو يغوتوا ديال عباد الله. انا ديال عباد الله كنغني ديالي، كنعيش ديالي، والجمهور عارف عادل كيدير ديالو. الحمد لله هذا من فضل ربي، كلشي ديال الله. الله يخليه لينا، الله يطول في عمره، الله يشافيه يا ربي يا امين. هذاك السيد تاج فوق راسنا، نحماقوا عليه، كنموتوا عليه، والله يطول في عمره ويخلي لينا هادشي اللي غنقولوا ليه. هذاك السيد تاج فوق راسنا وكبير وكبير والله، والله يخليه لينا. هذا هو الواقع، كلشي ديال الله. بمناسبة عيد العرش وعيد الشباب كنقولوا الله يطول في عمر سيدنا، وكنشكروا على هاد المناسبة. الناس الحمد لله فرحانين، وكنشكروا عمالة الفداء درب سلطان على التنظيم الرائع وفي المستوى، وان شاء الله مزيد من التألق. اليوم كنتواجدوا في الحفل ديال عيد العرش وعيد الشباب اللي كنظم مستوى على هذه المبادرة اللي كيدير مع الناس ديال الشعب. كنشكروه بزاف وتحية للشعب واحد بواحد. ما تنساش تابونا في la chaîne وتاكتيفي الجرس باش يوصلك جديد الفيديوهات.